السلام عليكم شباب. هذا صيد مال صاحبي. انا صاحبي بالطير كمش ما يعطي، نفك له في الشارع. احنا خيره. هذا فحل شاملي، بعد واحد هم اخوه. هذا حلقة حمراء، شوفوا هذا شامل ما يبين، خلنا نبين هنا فوق. هذا شاملي حلو مال صاحبي، هذا مال عزاز. وراح اصور اخوه الحبيش فحل. هاي العيون دربال شلع قلع. شو الشاملي؟ وهذا الحبيش، هذا العبش، شوفوه هم صاحبي، هم حلقة حمراء، العيون دربال شلع قلع. هذا الواوي مال صاحبي، شوف حلقة حمراء، تكفى. العيون دربات، العيون محسن، العيون رشيد، العيون حسين الملكي.